السلام عليكم الحباب الغاليين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ كي دايرين مع الوقت، مع الصهودات؟ احوال طيبه. كنتمنى الحباب الغاليين ديالي كلهم يكونوا بخير وعلى خير، وكنرحب بالناس الجداد اللي دخلوا عندي، كنقول لهم الف والف مرحبا بكم. ما تنساوش abonner، ما تنساوش الاشتراك. اللي طلع عنده الفيديو ديالي اشترك عندي، مرحبا به. وكنقول لكم كنبوسكم بوسه كبيرة كاملين اللي يخطيكم عليا الحباب الغاليين. ايوا ندخلوا في الموضوع. بقاو معايا متشوفين، غادي عارفين الخبر في راسكم. المشاكل ديال السريعة و100 مليون والديور والكراجات و يا تمشومت. دابا المشكل اللي وقع ليهم، الثقة ما كايناش، واللي كيزيد كيجهل راجلها، وهي من كتكون كتهضر مع الناس اللي حاطه عندهم الامانة والناس اللي كتثق فيهم والناس اللي كيعاونوها على الخطط ديالها، كتهضر معاهم بالريفيه، وهو ملي كيشوفها كتهضر بالريفيه كيجعر، حيت ما يمكنش ان الراجل حداك ولده معاه زنينيبه ومازال ما كتيقيش فيه، ودرتي بلانات وصدقوا لك وربحتي فيهم، ودابا رجعتي كديري في بلانات اخرين عاوتاني باش تزيدي تربحي. شيتي الدار كبيرة، كيحسب لك غادي تبقاي نتيا كتستغلي العائلة كاملة وكتستغلي القاصرات وكتستغلي كل شيء، ولكن من يخرج يوسف ضرب لك 6 في 9، قال لمو اجي لهنايا. البنيوتات تبارك الله كل وحده مشات الله يسهل عليها. ايوا بقيتي انتي، ها انتي وزنينيبه كدوروا، اجي زكاي ديري واخا خودي فعلي تركي. بعدا حتى المعاملة اللي كتعاملي مع ديك البنية ماشي معاملة، الهضرة اللي كتهضري مع ديك البنت ماشي هضره. هذيك البنت كتعاملي معاها بحال كتعاملي بحال اش غنقول لكم البنات، بحال راك خدامه كتقابلي الدراري الصغار، كتبداي تهضري معاهم بهذيك الطريقة. اش خلاوها الصبليون fermé؟ Non، هذيك ماشي تربيه وهذيك ماشي معاملة ديال الدراري الصغار. هذه بعدا نقطة نقولها لك. كتبكي وكتشكي وكتقولي ما بقاوش عندنا الفلوس. ها اختي والمتابعين ها اش داروا لك، والقنوات اش داروا لك؟ ها صافي. من بعد دابا كما قلت لكم كانت هي دايرة plan، سمعوني المتابعين العزاز، دابا هذاك ال plan اللي كانت دايراه ملي غادي يخرج الراجل من الحبس غتولي الدار عامرة، غنبقى ديما نطلع الفيديوهات عليهم، غادي نفعل غادي نترك، هذاك الشيء تبخر، ما بقاش. بلاتي نقاد واحد في التليفون، هذاك الشيء ما بقاش. Entonces حصلتي حصله خايبة. شوفي انا كنعرف، شوفوا بعدا انا في واحد الطبع، انا كما كنقول راجلي نبقى نهضر من موراه ولا نهضر بلغه اخرى ما يفهمهاش، ولا بالعكس انا كيكون معايا راجلي وكنهضر وفي نفس الوقت كنترجم ليه. علاش؟ باش يفهمني انا الموضوع اللي كنهضر فيه. انتي لا، كتبقاي اقش دقش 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 دقش، كيبقى هو يدور في عينيه كيزيد يصعر. ايوا لا ما بغيناش نديرو البنكه، ما بغيناش نديرو الربا. شوفوا الحباب الغاليين، انا كنقول انا في المثل شاريه داري هنا شاريها كريدي، انا ما نقدرش. داك الوقت راه كان الكرا رخيص، كنا كنخلصو 500 500 550. كي غندير انا نخلص 550 ديال الكرا وكي غندير نجمع باش نشري داري طانان؟ ما يمكنش ليا، يعني غنضطر باش غنشريها كريدي وغنخلصها بشوية عليا. درت طريطه على قد المستطاع انني نعيش مزيان، انني نمشي. للبلاد نشوف الحباب، انني بنتي نوفر لها على قدر المستطاع، ولكن ما نعيش مهنية كما كنقولوا. ريبه راه ربي كيشوف، ماشي ريبه راه ربي كيشوف. حيت انا كنعرف الريبة واللي كنسمعوا بزاف ديال العلماء دخلوا عليها، هضروا عليها، كيقول لك الربا هي الا كانت عندك دار وشي شي شي تبقيتي كتشري في الديور بالكريدي، ولا كتهزي كريدي باش كديري المشاريع، ولا c'est هذيك هي الربا. المهم انا هاد القضية تاع انا المرة الاولى كانت مرضتني، ولكن في الاخر كي غندير اختي باش نجمع واحد، بلا ما نقدر لكم، نتوما كتعرفوا الديور في اوروبا شحال دايرين، كي غندير. المهم كما قلت لكم، خرجت لكم من بلاصة ودخلت لكم من بلاصه. المهم كما قلت لكم، entonces المهم هي راه ضاربه فلوس صحيحه، مصيفطاهم، مهرباهم، ضاربه الذهب، ضاربه غير دوك الدبالج المنفوخين اللي غير الذهب الخالص، هرباهم. ودابا ملي خرج وهي راه كانت دايرة plan، كان غيخرج غيتبع الطريطه وغتبقى غتولي هي خدامه به. الساعة لقات داكشي ما خدم، ما لا non اها، داكشي واحد الوقيته كيتخاطفوا على التصوير، كيبغي هو يلوح الاول. المهم كان المشاكل عندهم على التصوير وعلى القناة من نهار خرج. يعني هذيك الدار اللي كانت غتجمع فيها العائلة كاملة تخدم بيها، يوسف قال لمو دوزي تجلسي الارض. دارت عليه فيديو واحد فاش خرج على المشكل ديال ديك البنوته ايه، هذاك الفيديو راه ناضت عليه حيحه، قال لها اخر مرة تبقاي تجبدي ولا تهضري عليا، وبالخصوص منين عرف كانت كتقلع لمو النص في الخلصة ديال اليوتيوب. فهمتوا علاش؟ فلوس عندهم بجوج، ولكن الثقة ما كايناش بيناتهم. هيا تبارك الله ما شاء الله، سعاد كتقولوا كتشري الديور، سعاد كتستثمر للمستقبل، سعاد واحد السيدة كتخدم، ما خدامه في شركه، ما غيكون عندها la retraite ما والو. يعني la retraite ديالها شنو هو؟ هو هذاك الديور، غدا ولا بعد غدا ملي تكبر تكريهم هما باش تعيش عيش كريم. هانتوما كتشوفوها هي ما بقاتش بغات اليوتيوب، وانا بزاف المرات كنناقش مع قضية اليوتيوب، كتقول لي فاتحة كرهتو كرهتو، انا وليت باغا غير السترة وراحة البال ونخدم داكشي اللي قسم الله، ناكلو انا ووليداتي، مستقبل وليداتي ها هو كاين، منين نكبر نلقى هاد الكراوات باش نعيش. وحمدت ربي وشكراتو. ما انتي جهلتي جهلتي، جاك واحد الجهل لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. مني درتي لقيتي بنادم العائلة كلها خوات عليك الدار، كلها خوات عليك الدار، كلها راهم مخيمين وراهم تبارك الله مرت عبلو عبلو راهم مدوزينه. ايوا خليهم بصحتهم، وانتيا بركة جلس زنوبه زكا زنوبه ادي زنوبه. انا عمرني ما شي ام كتعامل مع طفله بهذاك تهضر بها، كتهضر معاها بهذيك الطريقه. يا ودي على انت باغا المستقبل وانت ما كتعامليش بنتك كطفله، كتعاملي معاها بحال راك انت خدامه وشاده دريه كتخلصي عليها. زكاي جلسي ديري خودي هزي حطي جيبي ديري، هادشي اللي دايرة، دايراها مسكينه بحال الخدامة كما كنقولوا. هانتي داويه تعايري في المتابعين، هانتي داويه تعايري في القنوات. دابا ما لقيتي على من تطلعيها، دابا مطلعاها على القنوات. وحده قالت لي هضرتي باش تطلعي قناتك على البقه وما طلعتش لك. شوفي يا حبيباتي، انا اليوتيوب درتو ما نكذبش، وكنشكر جوهره مغربية الله يخلف عليها والله يكثر خيرها والله يجعل لها الخير في وليداتها. كنشكر كوثر، كنشكر فاطمة الزهراء، بارطاجاوني بدون مقابل، سمعتيني صديقه ديالهم، سمعتيني حبيبتي. وانا خدامه عندي خديمتي، ما جيت من المغرب تا خليت الصندوق ديالي قريب، بقات ليا فيها 3 سنين. ملي غادي نقدر ملي غنوصل السن ديال la retraite ديالي غنمشي غنخلص 3 سنين اللي باقا ليا للضمان الاجتماعي وغناخد la retraite ديالي في بلادي اللي خدمت قبل ما نجي لاوروبا. وهنا كنخدم، فهمتيني. انا ما مدايراش القناة باش نطلعها على البقه. انا كون بغيت نطلع القناة كون راه لي فين وصلت، فهمتي؟ قناتي جد محترمه، هضرتي جد محترمه، فهمتيني؟ ايوا سيري تبعي، سيري. الحسين، هذوك هما الحسين، الكابا ديال البقه، داك البرغوت اللي كيدخل كيكتب، فهمتوا؟ وهادشي اللي نقول لكم الحباب الغاليين ديالي. علاش كنقولوا ديما ما بين الرجل والمراة خص تكون الثقه، فهمتوا؟ والفلوس كاينه، فلوس موجوده. بنادم كيهضر على 100 مليون، واش كاين شي واحد كيمشي يقدر يغامر ويدخل في 100 مليون كريدي بالفم؟ راه ما يمكنش. مرة تقولي الشيكات، مرة تقولي خلاها لينا، مرة تقولي تفاهم معانا، مرة تقولي هذه، كل مرة اش كتقولي سالات لك. ولكن لو كان المشاهد ذكي ما يدخلش يتفرج فيها، ما يدخلش يتفرج فيها، لان هذيك السيدة ما عطاتنا حتى شي حاجه، تحرميات. العيال كاينين عيالات مساكن اللي كيتفرجوا فيها ما فاهمين والو. ما هي مرأة صالحة للبيت؟ ما هي أم صالحة لهذيك الطفلة؟ التحرميات، الهضرة الساقطة، الفعيل، الكذوب. اش عندها في قناتها؟ اش كتعطيكم في قناتها؟ كتجلس حتى كتعيا وكتنوض كتشرشم ليا البشر كامل، البشر كله كتشرشمو. قالت لكم كتلصقوا بحال اللحم الراس، هذيك الميكروبات هي تلصق عليها الواحد. المهم الحباب الغاليين ديالي، هذا هو كان الفيديو ديالي، هذا هو كان التدخل ديالي. كنشكركم بزاف، لا يخطيكم، نهاركم مبروك. بوسه كبيرة للجميع ولا يخطيكم عليا. ما تنساوش abonner، commentaire زوين، واللي ما مفعلش الجرس يفعلو. وكنعاود نرحب بالناس الجداد اللي عاودوا دخلوا عندي، كنقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا بكم. انا هادشي اللي كندير عادي مستور الحمد لله، كنهضر عفويه، نتوما كتعرفوا العفوية ديالي. وشكرا للناس، كاين بزاف الناس كيهضروا كيجبدوا سميت قناتي، كنقول لهم الله يرحم لكم الوالدين، وكنقول لهم شكرا بزاف لكم ولهلا يخطيكم، و bye bye عليكم الزوينات.